Bonjour à toutes et à tous, mes amis. Je suis ravie, enchantée d'être avec vous aujourd'hui. Et on va préparer une tarte aux pommes. Les ingrédients là pour la recette. Alors, il me faut 2 pommes, 2 cuillères d'huile d'olive, 2 graines de sésame, des œufs, j'ai pris 2, de sucre, une cuillère et demie de farine, de la crème fraîche ou la crème liquide épaisse, de la vanille liquide et une cuillère à café de la levure. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre tarte. مرحبا بكم اصحابي وحبيبي في كوجينتنا ليه اليوم مش نحضروا تارت بالتفاح شنو يلزمني للرسات متاعتنا يلزمني كعبتين تفاح يلزمني شوية جرجان زيت زيتونة سكر حسب الرغبة ومغرفة ونص متاع فرينة وخيبتين عظم وكريم فريش وعنا اللافاني ليكيد وخميرة جاتو مغرفة متاع قهوة هذه ما يلزمنا للرسات ورسات تحفونة وسهلة برشا وأي واحد ينجم يحضرها تابعونا تشوفوا الرسات تحفونة برشا نقشروا التفاحة نتاعنا سيحفظ لكم شيء نحضروهم رسات سهلة برشا مطلبش برشا وقت باش نحضروها في القهوة العشية ولا في الصباح زي كيف كيف ناخذ كبير التفاح نقصهم بطريقة هي خليها لاصقة على التفاح النقشة مي نقصهم بطريقة هذي نصب الخليط هذيك حضرته صيب نحطوها توا في الفرن مدة 20 دقيقة على 180 درجة on va le mettre au four pendant 20 minutes Thank you.
Voilà, mes amis, comme vous voyez, notre tarte, elle est prête, elle est magnifique. C'est une tarte, ça ne prend pas beaucoup de temps de le préparer. Voilà, j'espère que vous allez l'essayer chez vous. N'hésitez pas à vous abonner. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبيبي طارت نتاعتنا حضرت طارت سهلة برشا مطلبش برشا وقت مطلبش برشا مكونات الحقيقة ما فيهاش لا زبدة لا حتى شيء تصلح العشية تصلح مع شرب القهوة تحفونا برشا علاش لاكي يبدو عنا ديال زيد نحضروها طارت خالقة العادة إن شاء الله عجبتكم الرسيط وإن شاء الله تجربوها في دياركم ما تنسيوش تحطوا جيم وتحطوا كود بوس وإن شاء الله عجبتكم الطارت ما تنسيوش تحطوا لي أبوني